صباح الخير البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم فلوق جديد. اليوم اول نهار في العطله بالنسبه ليا. اليوم الاربعاء. نورمالمون كنا نحبس غنساليو حتى الخميس، مي الخميس كان عندنا واحد البريزونطاسيون اورال ديك اللي وريتكم في الفلوق الاخر. مي حنا سبقنا الاثنين وهضرنا مع لي بروف وسبقنا الاثنين كوم سا ما بقناش هاد الاربع في الوسط خاوي وصافي. اليوم اول نهار في العطله بالنسبه ليا، فقت على خاطري مع التسعود. انا اصلا خاص نعس زعما تصبح ناعسه حديت التسعود. دونك اليوم غادي نجمع الدار. اليوم غادي نجمع الدار حيت عندي الدار مرونه وغادي نفلوق ليكم. يلا حطيت باش نفطر، صايبت غير جوج لي طوست وغادي ناخذ واحد شويه ديال دانون وصافي. هادشي كاين. نتلاقاو من بعد في الحمام حيت الحمام هو اول حاجه غادي نبدا في الجميع. قررت اول حاجه غنديرها هي غادي نشر حوايج حيتاش طلقت لا ماشين الصباح فاش فقت. دونك دابا غادي نشرهم قبل ما غادي نبدا الجميع ديال الدار بحال راه ينشفوا ليا. دونك فوالا خليكم معايا. خرجت هذيك الحبوبه اللي شفتوها في داك الفيديو اللي داك السيمانه باقا كاين. بون خرجت قلت لكم غادي نمشي نخمل، مي اون فيت خاصني نجيب واحد لو كولي من لابوست وخفت نبدا التخمال ونسى راسي تسد عليا. ودونك خاصني ناخذ قبل ما يغونفويوه. غادي نمشي ناخذو غادي نجي ديريكتومون غادي ندخل نخمل في الحمام. نوريكم فيت في شنو وصلني حتى انا براسي ما عرفتش شنو فيه. وديك الساعه ندخلوا انصومبل الحمام نجمعوها. البنات هادشي اللي كان في الكولي اللي وصلني غادي نوريكم. سيتان كوفخ ديال بيودرما فيه زعما سونسي انك تديه في لي فواياج الا كنتي مسافره هكا شي ويكاند ولا شي حاجه. فيه هذا ستا شاور جيل دوش مسدود فيه 100 مليلتر، يعني صراحه مزيان. كنت مسافرين شي ويكاند كافي. فيه مينياتور ديال او ميسيلار، هادي ديجا كانوا صيفطوها ليا. فيه هادي شناهي هذا ديال لو كور، كريم بور لو كور ديروها مورا الدوش. هنايا صغيره sérum concentré hydratant pour les peaux sensibles très déshydratées. Voilà, j'ai une fois de la petite trousse, elle est pratique. تشرحوا لكل حاجه شنو علاش صالحه. وصافي المهم هادشي اللي توصلت به. اول حاجه غادي نبدا بها، جبت هذا الصاك ديال الكورس هذا غادي نجبد فيه. عندي شي حوايج هنايا شي جوج بيجامات تقريبا خاصني نديهم يتسبنوا صافي. دونك جمعوا لي شي حوايج خاصني نهزهم غنديهم. اول حاجه هما الاولين نهزهم نجمعهم نديهم نيشان لا ماشين لافي وعاد من بعد غادي نبدا. اول حاجه اللي غادي نبدا بها هي انني غادي هاد لو موبل هذا دايره فيه برينسيبالمون لي سوان اللي كنستعمل تقريبا كل نهار. وهنا في تحت المجوره عندي ستوك. دونك غادي نحيد كاع هادشي اللي عندي هنايا وغادي نحيد حتى هادشي اللي عندي في المجوره وهادشي اللي كاين في لافابو. باش غادي نمسح هنا من الداخل غنغسلو مزيان، غنمسح لي تيغنوار مزيان وغادي نغسل لافابو مزيان
ونحط فوقو داكشي. عاد غادي نغسل من بعد هذا ديال الدوش، هاد الجوج ديالو من داخل على برا. وغادي يبقى ليا غير ديك الساعه انني غادي نسيق الارض وغادي نشطبو بعدا، حيتاش مع الشعر طويل ديما شعري كاين في الحمام. غادي نشطب وغادي ندوز واحد التشفيفه. دونك يبقى معايا ايطاب باغ ايطاب. غادي نمشي نجيب واحد السله اللي غادي نجمع فيها كاع هاد لي صوان باش من بعد يبقاو مجموعين في بلاصه وحده، باش نجي نستفهم ببلاصتهم تجيني ساهل. هنا هذا كما كتشوفوا زيت الخروع شريته باش نديرو للشعر وحتى للشفار. مهم مازال صراحه ما بديتش نجربو الشفار، مي فاش غادي نجربو غادي نقول لكم واش عطاني نتيجه ولا لا. هذا غادي نحطو ابا، ما نحطوش معاه هنا حيت كيقطر ليا. والبنات خديتو بيو بحال هادشي، كان جو بريفير انني ناخذو بيو. البنات هادو كاع المنتجات اللي كانوا عندي، سواء اللي كنستعمل حاليا ولا اللي عندي اون ستوك. تقيت غادي نديه لديك الجي. بقى لي في التيغوال تحتاني غير لي زاباغاي ديال ماشي لي زاباغاي، لي بلاك ولي بغوص ديال الشعر وصافي. تا هما غادي نجي نجمعهم. مي افون سا غادي ندي هادشي هذا. صافي البنات جمعت كاع داكشي اللي كيخص بالشعر هنايا في هاد لاطروس هادي. وصافي بقاو لينا شي كاس ديال الزبال وداكشي غادي نجمعهم غنديهم للصندوق لدارو الزبال. حيت جمعت شعري مزيان باش ما يبرزنيش. غادي نحيد كاع هاد العيبات هادو هما غادي نغسلهم من بعد. غادي نخوي هاد البلاصه هادي غنحيد المشطه وداكشي. وغادي نجيب باش غادي نحك لافابو. غادي نحك هاد البلايص هادو. ساليت هاد الجهه لافابو هادي، دوزت على طواليت فيت في. ما بغيتش نوريكم حيتاش غير طواليت، غسلتها من الداخل وداكشي. مي جينيرالمون كنستعمل هاد المنتج هذا ولا جافيل. هذا كيعجبني حيت ريحته زوينه بزاف. كيتباع في كارفور، غادي تلقاوه في كارفور. هذا ديال لو كاليبشو. البنات صافي خويت هذا كامل استفتو. بقاو لي فيه غير هاد 3 ديال اللعيبات. بقات لي فيه هاد هادي لا كريم بور لي مان ديال ميرسياندي. هادي ديال فلاور باور.
هذا لو جيل انتي بكتيريان اللي قرب يتسالي لي دايوغ، وهذا ديال لافاني. هادو ما درتهمش في لي تيغوا حيت هادو غادي نديهم ديريكتومون، نديرهم دابا في موصاك، وغادي نرجع نوريكم كيفاش استفدت داكشي والحمام كيفاش رجع. بنات فوالا هنايا حطيت فوطه جديده. نورمالمون عندي وحده في هاد لي كولور ديال لي تروك اللي عندي في الحمام، ميم يلاه بدلتها دابا مسخه. هنايا البنات ما عرفتش علاش بدا كيتقل عليا، جو سي با واش حيتاش دايره هنايا تقل بزاف فهاد لي تيغواني تحت لافابو، مي فريمون جو سي با. صافي هنايا رجعت لي تروك، حطيت دونتيفريس كنستعمل بقى فيه قطيره، هذا ديال لامون وقال هولي مينت ديال نفسي عندي. غادي نوريكم الفوق ست لي تروك اللي كنستعمل كوتيديانمون. فوالا هانتوما راه كيبان لكم هادشي راه ماشي هادشي، هذا الظل ما عرفتش منين جا ان فيت ماشي وسخ ما حتى شي حاجه، مي بون حطيت هانتوما ديماكيون جو نيتوايون لي سوان ديال طول لي جور. الفوق لي تروك ديال الشعر. هنايا برينسيپالمون درت لي كريم هيدراتونط ولا سيروم ديال الوجه. هنايا درت كاع لي كريم هيدراتونط اللي عندي اون بو. هنا درت لي سيروم، هنا لي كريم بور لي مان وهاد الدونتيفريس، وهنايا لي كريم اللي يجيني هكا سو فورم دو توب. فوالا لو ستوك ديال لي زون ميسيلير ولا ديماكيون، هادو كاملين من هنا حتى لهنا دي ديماكيون دي زون ميسيلير. هنايا هادو دي ديماكيون اوسي. نوريكم هذا ديال بيوتيرم وهذا ديال كلينيك. حطيت في الجنب اللور هنايا شويه لي ماسك، عندي واحد 3 اون ستوك، وهذا الشيء لي كريم بور لو كور اللور. وهنايا كمال هاد لي ديماكيون، وعندي ان جيل نيطوايون هنايا وصافي. طيبت هنايا درت الروز يتسلق، درت خنيشه، درت الماء سخون وما شعلتش عليه، تنقول منه ما تيغليش. درت هنا بصيله مشلضه رقيقه مع شويه زيت ديال الشحر، زدت شويه ديال لي شامبينيون مقطعين. ديزولي الصداع اللي كتسمعوا ديال الروز كيتسلق. هنايا زدت واحد جوج مطيشات صغار، الا كانت عندكم مطيشه كبيره زيدوا غير وحده. المهم درتهم مقطع، درتها مقطعه بحال هكا، خليها طيب مزيان مع صافي. هنايا فاش طاب كيماطيجا درت لي زيبيس. بالنسبه لي زيبيس درت الملحه، الكمون، الابزار، شويه ديال التحميره وشويه ديال الثومه محكوكه كما كنشوفوا مزيودات حارين، وداك لو بيرسيل اون بودر. وغادي نزيد دابا شويه، نزيد واحد شويه ديال المطيشه الحك، غادي ندوبها بشويه د الماء وغادي نديرها باش تعقد ليا شويه لاصوص. ومن بعد نوريكم فاش نخلط الرز مع لاصوص. هاد لاصوص هادي شنو غنزيد معاه. هنايا فاش درت الرز زدت عليه لاصوص والمايس، بطاطا صغيره ديال 150 غرام. زدت من بعد واحد شويه ديال جلبانه مسلوقه، زدت هنا عليه لي طون اوميات، وغادي نخلط كلشي وصافي. بنات صافي غادي نسد الفلوق هنايا. غادي نقول لكم نتلاقاو غدا ان شاء الله، ولا بعد غدا، وغالبا غدا غادي نفلوقي لكم اوسي جو بونس. بون غدا خاصني ندير لو طري في التيغوار، خاصني نجمع حوايج كاع الصيف هذا ونجمعهم نطويهم نحيدهم العلالق ونست في الحوايج البرد، نشوف الحوايج اللي يتصبروا. المهم غادي نجمع لي بيت، غادي نحيد واحد لو كوان عندي فيه لي بارفان ولي فيرني، عندي فيه تخربيق بزاف، غادي نرتبو حتى هو. المهم هادشي كامل جو بونس غادي نصور لكم في الفلوق الجاي. المهم نتمنى تكون هاد لا فيديو عجبتكم، تكونوا دوزتوا معايا وقت زوين، تموتيفيتو حتى نتوما باش تنوضوا ديروا شويه الميناج. المهم انا غادي نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف، ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.